partenaires تاعنا اللي ils sont là le 3 décembre, c'est la journée mondiale de l'handicapé, et le 14 mars اللي راهم معنا à cheval هي شركة أوريدو اللي تمشي خطوة بخطوة مع جمعية أمل وعمل للمعوقين، وهي احنا ما نروحوش لها، هي elle vient envers nous, donc elle respecte بمعنى الكلمة la situation تاع l'handicapé. نشكروها بزاف بزاف، نقولها يعني beaucoup de succès, beaucoup de réussite et إن شاء الله une très bonne continuité. واصلي على هذا المنوال. يعني يقول لك ربي سبحانه في حديث القدسي: أفلا تنصرون وترزقون بضعفائكم. شكرا d'être parmi nous شركة أوريدو، ربي يحفظكم، مزيد من النجاح وربي يخليكم لي. السعادة أنك تشوف ال matériel pour les handicapés راهو غالي بطريقة عجيبة، donc l'handicapé ب 10,000 دينار ما يلحقش باش يشري un fauteuil roulant لو كان يتكسر له في هاد les 3 ans، puisque في l'ONAF يجيبها une fois par 3 ans. Donc مع هذا سلسله l'accessibilité ما كاش في بلادنا، donc ال fauteuil يتكسر له في هذيك la période. هنا أوريدو حافظت على كرامته وشرات ال fauteuil لهاد الإنسان اللي عنده كرامة، حافظت له على كرامته. Fauteuil IMC اللي بكري كنا نشروه ب 2 مليون 3 مليون وكنا نقولوا غاليين، دوكا الحق حتى 7 ملايين 8 ملايين شكون يقدر يشريه؟ IMC, infirmité motrice cérébrale. زيد على ذلك fauteuil garde-robe, une chaise garde-robe اللي تحفظ كرامة المعاق واللي يدير les couches، عنده un fauteuil يقدر يدير les besoins ديالو en toute dignité, c'est légitime. هذه سنة الله في خلقه. عندنا aussi les fauteuils, les poussettes IMC pour les enfants باش نريحوه من الاعوجاج la colonne vertébrale باش نسهلوا له عملية الجلوس. Donc خمو في هاد المعاق. عندنا les cannes et les béquilles, c'est l'autonomie تاع l'handicapé اللي يقدر يمشي. كنا نجيبو en toute dignité avec l'assurance, mais عطيها الصحة الدولة تاعنا وفرت لنا l'assurance, mais بصح on peut pas avoir في هاد les 3 ans d'autres cannes، لازم نشروهم. حاجة واحدة أخرى aussi وفرت لنا les matelas anti-escarres، يعني كل ما يحتاجه l'handicapé جابته لنا شركة أوريدو بمبلغ 200 مليون. حنا d'habitude on touche pas l'argent، وقلنا لها حبذا ولو أنت كشركة تشري لنا انت السلعة وتمديها بيدك لهذه الفئة. شكرا لك مؤسسة أوريدو. Stop.